كنت تونس لاباس؟ الحمد لله. مرحبا كثير. يهضر يهضر، لا لا، فاروق اللي حقرك ماشي انا. عنده جاب لي ربي يماه تونسيه، لا لا. دوك نقول لك شكون التونسيه. خلطتي انا، خلط انا هنا تونسيه سرق هذاك اللي خلطها. جيراننا، علاش؟ normal نسبه. ولا جدد لي هنا. ما سبهاش بيجي وقع لك. تونسيه خيار الناس. ها. خيار الناس توانسه. وين تعرف هاد اللي خيار الناس؟ هاي خلاص اسمح لي. ماشي هاتين تونسيه بيجي على يماك. وين يعرسينا هذا؟ يعرسينا انا نوسوسني جدد لي شي هنا. خلاص. خلاص، كمل مع الشيخ، كمل مع الشيخ، كمل مع الشيخ. إيه. عبا parce que انا déjà سكرتني سينا، انا عندي سينا وانت تهضر لي عليها. اسمح لنا بيتيتي، اسمح لنا بيتيتي، اسمح لنا بيتيتي. اسمح لي بيتيتي. إيه شتيو انت شتيو. يبكي بيتيتي، بيتيتي خلاص، بيتيتي خلاص، خلاص بيتيتي خلاص. صاي. لا عندك لا. خلاص بيتيتي خلاص. فاروق، علاش درنا هكا؟ خلاص هاي نوض. ما صاي. على بالك فكرتوا بيمه. non، هو برك تسمى شغل موسوسيه، احنا بيجيتي نحبوها ونحبوك انت ثاني. نحبوها. donc يا عندنا تحدوا تخلطوا زيا. خلاص غير عاقل. خلاص بيتيتي خلاص.